أهلا بيكم أعزائي طلبة وطالبات سنة ستة ابتدائي. أنا مستر نسيم. النهاردة رجعت لكم مع تيست على الوحدة التاسعة. يا رب يعجبكم، بس يا ريت قبل ما نبدأ في التيست اللي ما كانش اشترك في القناة يجي هنا في يمين الشاشة من تحت ويدوس على زر الاشتراك ويدوس على زر الجرس علشان يجيله إشعارات بالفيديوهات الجديدة والمراجعة اللي هنعملها إن شاء الله. تعالوا مع بعض نبدأ في التيست ونشوف هيتحل ازاي. زي ما اتفقنا المجموعة الأولى من الامتحان اللسنة الاستماع، فالمستر أو المس هيقرأ سؤال إجابته واحدة من الاتنين دول، وهو هيقرأ الإجابة برضه، بس انتوا المفروض تختاروا الإجابة اللي هو قراها. هقرأ لكم السؤال وأقرأ لكم الإجابات وتشوفوا هنختار أنهي واحدة. أوكي. رقم واحد بيقول number one: How often do you have an overseas flight? How often do you have an overseas flight? الإجابة once a week. once a week. يبقى الإجابة number A. تمام. السؤال التاني بيقول How many female pilots work for your airline? How many female pilots work for your airline? يعني كم عدد الطيارين النساء اللي بيشتغلوا في خط الطيران بتاعك؟ فالإجابة بتقول I think 1/3 of the pilots are female. I think 1/3 of the pilots are female. يبقى الإجابة B. رقم 3 و4 المفروض ان انا اقرا سؤال من السؤالين دول، فانتوا تعرفوا انا قريت انه فيهم والاجابه هنقولها بعد كده. السؤال اللي هقراه تعرفوه بيقول Can you write the letter S Dina? Can you write the letter S Dina? تمام. يبقى انا قريت السؤال الاولاني اجابته Yes I can. السؤال الثاني بيقول Do you ever fly a kite? Do you ever fly kites? الإجابة Yes I do. يبقى أنا برضو قريت السؤال الأولاني. تمام. بعد كده برضو السؤال الثاني عبارة عن listening، بس المرة دي محادثة ما بين دينا وسالي. اوكي. مس دينا وسالي. المفروض ان احنا المستر هيقرا المحادثة وانتوا هتكملوا بالكلمات اللي ناقصة. تمام. هقراها وانتوا تكتبوها. بيقول Sally, write the letter P on the board. Sally, write the letter P on the board. المس بتقول لها اكتبي رقم B على البورد، فبتجاوب تقول I'm sorry أنا آسفة I can't write it. يبقى هنا ناقص حرف أو كلمة write يعني يكتب، مش قادرة أكتب. اوكي. بتكمل تقول اوكي let me show you how، يعني سيبيني اعلمك ازاي. let me show you how يبقى هنا كلمة me. تمام. بتجاوب تقول سالي no I can't it's too hard. no I can't it's too hard يبقى كلمة ايه hard. تمام. اللي بعدها مس دينا come on. Okay. Can you help her؟ بتقول لمي بتقول لها come on مي can you help her؟ تقدر تساعديها. يبقى هنا كلمة ايه help. okay. يبقى أنا كده سمعت الأربع كلمات وكتبتهم مظبوط. thank you مي. يبقى احنا كده خلصنا المحادثة بتاعتها من سمعنا. يا ريت تكون عجبتكم. اوكي. المجموعة الثانية في التست عبارة عن reading. السؤال الأول فيها بيقول choose the correct answer from A, B, C or D. عندي 4 اختيارات لكل سؤال ونختار الإجابة الصحيحة. السؤال الأول بيقول New York City is one of the places in the world. نيويورك يعني مدينة نيويورك واحدة من الأماكن في العالم. More exciting, most exciting, exciting. فاحنا هنحاول نختار عشان في هنا
the دي طريقة في المقارنة بصيغة اسمها أفضل تفضيل. لازم يجي بعدها الصفة فيها ing فيها est لو كانت صفة من الصفات القصيرة. أما الصفات الطويلة فبنحط بعدها بعد كلمة the كلمة most أو least. يبقى هنا لما أجي أقارن بأفضل تفضيل بقول the و most أو least يعني الأكثر أو الأقل، وبعدين أحط الصفة بتاعتي. فexciting دي صفة كبيرة طويلة بناخد قبلها كلمة most تدل على الأكثر و least على الأقل. يبقى هنا هنقول the most. طب هنا لو قلت more يبقى الإجابة هنا هتبقى B. لو أنا قلت more ما ينفعش أحط هنا the، و more exciting لازم يجي بعدها than، لأن بقارن في الحالة دي ما بين اتنين، واحد أكبر من التاني في الصفة دي. يبقى نقول فلان more exciting than فلان، أو المكان ده أكتر exciting من المكان ده. اوكي. excited دي صفة للأشخاص، بقول للشخص ده excited يعني إيه؟ حاسس بالتشويق أو منفعل. exciting دي صفة بتوصف بها المكان على طول بس ما بنقارنش. تمام. يبقى هنقول one of the most exciting places in the world. When I was little لما كنت صغير I could a word أنا كنت أقدر كلمة. إيه كلمة؟ جميل. هنا بقى كلمة word نشوف الأفعال المناسبة ليه. كلمة كلمة نفسها أقدر أعمل إيه فيها؟ أقدر أقراها، أقدر أكتبها، أقدر أتهجاها. فنشوف الكلمات اللي عندنا. count يعد، blow ينفخ، throw يرمي أو يلقي، spell يتهجى. يبقى كل الأفعال دي ما تنفعش مع كلمة word، هناخد الفعل يتهجى اللي هو spell. Could we ask you questions؟ ممكن نسألك أسئلة. a few questions ولا a little questions ولا much questions ولا a lot questions. جميل. كلمة questions كلمة جامع، معدود ولا لا؟ معدود. يبقى هنشيل الكلمات اللي تنفع مع غير المعدود اللي هي كلمة ايه؟ little قليل. اوكي. دي بتيجي مع غير المعدود. much برضو مع غير المعدود، يبقى الاثنين دول مش هينفعوا. طب كلمة lot و a few الاثنين ينفعوا مع كلمة questions، بس هنا في لازم قبل lot نحط قبلها a. يبقى نقول could we ask you a lot of questions، انما a lot of questions ويجي بعدها كلمة of. انما هنا a few على طول من غير of ومن غير حاجة قبلها. يبقى هنا ايه؟ could we ask you a few questions يعني بعض الأسئلة القليلة. okay. she could a bubble when she was little. كانت بتعمل ايه في الفقاعة لما كانت صغيرة؟ الفقاعة هنعمل فيها ايه؟ ننفخها، نملاها يعني هواء. build give blow cut يبقى كلمة blow. how many female pilots were for your كم عدد البايلوتس اللي هو الطيارين النساء اللي بيعملوا في ايه؟ هيشتغلوا فين؟ طبعا في خط طيران. سكول لا، زو لا، سكول يعني مدرسة، زو حديقة حيوان، ميوزيوم متحف، ايرلاين خط طيران يبقى ايرلاين. when you moved we were very sad. move هنا معناها يتحرك، بس احنا عايزينها بمعنى ينتقل او ينقل مكان سكنه. يبقى when you move on ولا move in ولا moved away ولا moved up. we were very sad. moved away. okay. لما انتقل. okay. how does she wear a wig؟ wig هنا معناها اللي هي الباروكة. how does she wear a wig؟ how much هنا بتسأل عن الكمية وعن الثمن، مش هتنفع مع دي. how old بتسأل عن العمر. how often بتسأل عن التكرار عدد المرات. how long بتسأل عن طول المدة أو طول. يبقى how often does she wear بتلبسها كم مرة. ليلى wants to go on a boat. ليلى wants to go on a boat flight ولا tour ولا park ولا سينما. البوت بناخد به رحلة صغيرة، الرحلة الصغيرة اللي هي كلمة ايه؟ تور. كلمة فلايت بتبقى بالطيارة معناها رحلة جوية. بارك معناها حديقة، وسينما معناها السينما. اوكي. السؤال اللي بعده
circle the odd word and replace it with the correct one. هنعلم على المختلفة ونستبدلها. Okay. London, Rome, Cairo, happy. London, Rome, Cairo الثلاثة دول عواصم capitals. أما كلمة happy دي صفة معناها سعيد، هنشيلها ونحط مكانها أي عاصمة تانية زي كلمة مثلا نيويورك. Okay. نيو أو مدينة مش شرط عاصمة، يعني نيويورك. New York City. Okay. Tall, fat, thin, short كلهم صفات. طويل، سمين، نحيف. shirt معناها قميص، بتتشال shirt. Okay. ويتحط مكانها ايه اي صفة تانية، مثلا كلمة sad حزين. count, cut, could, deal كلهم افعال في المضارع ما عدا كلمة could اللي هي استطاع في الماضي. هناخد المضارع بتاعها اللي هي كلمة ايه can. bubble, spill, hard, butterfly كلهم أسماء nouns ما عدا كلمة spill يتهجد. okay. نشيلها ونحط ايه مثلا plane. عارفين plane معناها ايه طائرة مثلا. أي اسم Sunday, October, November, December كلهم شهور ما عدا كلمة Sunday هي المختلفة، ده يوم هنشيله ونحط أسهل شهر اللي هو شهر ماي MAY. بس نلاحظ إن الشهور كلها تبدأ بكابيتال letters هي والأيام حروف كلها كابيتال في الأول، عشان كده كتبنا الآم كابيتال. تمام. ده كان بالنسبة للموضوع. أما السؤال اللي بعده الباسج بيقول read the passage and answer the questions. هنقرأ القطعة ونحل أسئلة. Many tourists visit Egypt every year. كتير من السواح بيزوروا مصر كل سنة. Why؟ لماذا؟ Because Egypt has 1/3 of the world's monuments. مصر فيها ثلث آثار العالم. There are a lot of beaches, hotels and parks. في كتير من الشواطئ والفنادق والحدائق. They visit the Egyptian Museum in Cairo. بيزوروا المتحف المصري في القاهرة. They visit the pyramids and Sphinx in الجيزة. بيزوروا الأهرامات وسفنكس اللي هو أبو الهول في الجيزة. They also visit temples in Luxor. بيزوروا المعابد في الأقصر. They like taking photographs of our great places. بيحبوا ياخدوا صور لأماكننا العظيمة. تعالوا نحل الأسئلة. بيقول choose the correct answer from A, B, C or D. Many tourists كتير من السواح Egypt every year. بيعملوا إيه في مصر؟ visit ولا come ولا take ولا give. Many tourists visit يبقى المفروض بيزوروا مصر. بعدها they can visit the temples. بيزوروا المعابد في نشوف هنا نشوف كلمة temples يبقى they also visit temples فين؟ in Luxor. يبقى نختار كلمة Luxor في الأقصر. بعد كده بيقول what do the tourists like taking. بيحبوا ياخدوا ايه؟ هتلاقيها مكتوبة they like taking. they اللي tourists like taking بيحبوا ياخدوا photographs of our great places. يبقى نكتب ايه؟ photographs of our great places. أو ممكن نكتب الجملة they like taking photographs of our great places على بعضها. اوكي. السؤال التاني بيقول what do they visit in جيزة. بيزوروا ايه في الجيزة؟ هنروح ندور على كلمة جيزة اهوت. يبقى يقول they visit the pyramids and Sphinx in جيزة. الإجابة اللي فوق يبقى دي الإجابة اللي بعدها. بيزوروا الأهرامات وأبو الهول في الجيزة. تمام. بعد كده write an email of 4 sentences. هنكتب ايميل من 4 جمل. Write an email to your friend سامي. اسمه سامي اللي هنبعت له telling him about a book you've read about Orlando. عن كتاب انت قريته عن أورلاندو. أورلاندو دي مكان. Your name is طارق. أنا بعلم هنا عشان هنستخدم الحاجات دي. أنت اسمك طارق. Your طارق وهنا سامي. Your email address is tar@student.com. Your friend's email address is sami@students.com. تعالوا نشوف الإيميل بيبدأ بالتو يعني إلى. يبقى نكتب الإيميل بتاع المرسل إليه. أنا هبعت لمين؟ هبعت لسامي@students.com. يبقى هنا تو هحطها هنا. تمام. from من يبقى هكتب مني أنا هبعت. يبقى أنا هكتب الإيميل بتاعي في السطر الثاني. تمام.
بعد كده السبجكت العنوان اللي هو a book. هنا هتخلي you a book I read about Orlando ونحطها فين؟ في السطر التالي. يبقى انا كتبت كده الحاجات الموجودة، وبعد كده ابدا ايه اكتب هنا المقدمة اللي هي dear واكتب اسم اللي انا هبعت له اللي هو سامي، dear سامي. وبعدين ابدا من الاول كده اقول ايه happy to write to you، يعني انا سعيد اني بكتب لك. وبعدين اكتب له ايه؟ انا قريت كتاب عن اللي هي المطلوب بقى في الايميل. I read a book about Orlando. It was very good. كان كتاب كويس جدا. Orlando is a very big city. أورلاندو دي مدينة كبيرة جدا. ماشي. I wish you visit it. أتمنى إنك أنت تزورها. وفي الآخر خالص أقول له إيه؟ أقول له yours. الختام بعد ما نكتب الموضوع نقول له yours، واكتب اسمي أنا اللي هو مين؟ اللي هو your name is طارق، يبقى نكتب هنا إيه؟ طارق. أوكي؟ ده بالنسبة للإيميل مفيهوش حاجة خالص. Rearrange the following words to make correct sentences. هنرتب الكلمات عشان نعمل جمل صحيحة. أهم حاجة في الترتيب إن أنا أبقى عارف الترتيب الأصلي بتاع الجملة والسؤال بهل. الجملة بتتكون من فاعل مفعول، فاعل وفعل ومفعول. السؤال بهل ناخد جملة ونحط قبلها فعل مساعد، يبقى فعل مساعد وبعدها جملة. السؤال بأداة استفهام يبقى أداة استفهام وبعدها سؤال بهل، يعني فعل مساعد وبعدين جملة. فنفس الكلام هنعمل هنا. ده سؤال يبدأ بكان، يبقى ده فعل مساعد، يبقى سؤال بهل، يعني يبدأ بسؤال بفعل مساعد وبعدين جملة. فين الجملة؟ كان show you can you، ده الفاعل اهو، يبقى ده رقم 2. can you هتعمل ايه؟ you هيعمل فعل، الفعل هنا show هيظهر او يوري مين؟ المفعول اللي هو me. can you show me your photo؟ ممكن توريني صورتك. طب ليه انا بقى هنا قال لي show هنا يوري؟ عايز مفعولين 2 هنا، توريني صورتك، انا المفعول الاولاني والصورة المفعول الثاني وانت الفاعل. يبقى هنا كان أداة فعل مساعد بعدها جملة، يعني فاعل وفعل ومفعول، وبعدين في مفعول تاني اللي هو ايه؟ your photos، المفعول التاني. no كما تبدأ بعدها جملة. اللي هي رقم 2. I يجي بعدها always 3. ليه؟ عشان always دايما بتيجي قبل الأفعال. ماشي. I always هيبقى أنا always الفعل بتاعي have، أنا دايما بيكون معايا إيه؟ number 5 co-pilot، دايما بيبقى معايا co-pilot. السؤال اللي بعده بيبدأ when، يعني أداة استفهام تحتاج إيه؟ تحتاج فعل مساعد وبعدين جملة. فين الفعل المساعد؟ when، يبقى did number 2. تمام. when did الفاعل بتاعي مين؟ ليلى، يبقى number 3. الفاعل ليلى اللي هتعمل ايه؟ هتعمل go، يبقى when did ليلى go؟ تذهب إلى فين؟ يبقى إلى هونولولو. اوكي. when did ليلى go to هونولولو؟ اللي بعدها she، هي ده فاعل، عايزين فعل. هنا في فعلين 2، ده مش فعلين 2، ده كتير. could was speak، كل دول أفعال. طب ناخد أنا أقول لك لما يكون في verb to be وفعل مساعد تاني هناخد الفعل المساعد العادي الأول ونسيب verb to be للآخر. والفعل المساعد زي could بيحتاج فعل أساسي كمان، يبقى could هيجي الأول وبعدين speak. اوكي. وهنخلي was هنا مع الجملة التانية لأنها في هنا رابط when بتربط ما بين جملتين. نشوف الجملة وانت تعرفها. she يبقى رقم 1، could رقم 2. تقدر تعمل ايه؟ يجي بعدها المصدر الفعل اللي هي speak، يبقى she could speak، تقدر speak English. اللي هيتكلم English. بص كده، دي جملة على بعضها، فاعل مفعول، بس هنا الفعل
اتنين فعل مساعد وبعدين فعل أساسي. She could speak English. امتى الكلام ده كله حصل؟ when هنا ده رابط، ماشي؟ يبقى she could speak English، دي رقم 4. اوكي، when رقم 5 يبدأ بعد when جملة كاملة. الجملة تبدأ بإيه؟ بالفاعل اللي هو إيه؟ she. الفعل was little لما كان صغير. She could speak English when she was little. فهمتوها جت ازاي؟ تمام. لو ما فهمتوهاش عيدوا الفيديو تاني وهتعرفوا تعملوها. البانكتويشن علامات الترقيم، نكتب الجملة صح بس نكتبها كلها ما نعملش الحروف بس. يبقى what الW تبقى كابيتال بطول الاتش. اوكي. did فعل مساعد ما بيتغيرش زي ما هو. you الضمائر ما بتتغيرش زي ما هي. get what did you get الأفعال ما بتتغيرش. يبقى عملنا الW. طب في إيه كمان؟ ده سؤال ولا جملة؟ سؤال، هنحط question mark there. thanks يبقى T تبقى capital thanks. for الحروف الجر ما بتتغيرش. your الضمائر أو الصفات الملكية ما بتتغيرش. time الأسماء العادية ما بتتغيرش. وهنا عملنا التي كابيتال وفي الآخر فول ستوب، يبقى الفول ستوب والتي. اوكي، يبقى احنا كده خلصنا التيست وخدنا الفول مارك بتاعتنا. يا رب يكون عجبكم. لو عجبكم التيست يا ريت نعمل اشتراك في القناة من هنا من يمين الشاشة من تحت، وندوس على زر الجرس ونعمل لايك وشير للقناة عشان أصحابنا كمان يعرفوها ويشتركوا فيها ويبقوا شطار زينا. تمام. أشوفكم في تيست جديد على وحدة جديدة، وبعد كده مراجعات إن شاء الله علشان الامتحان مع مستر نسيم والإنجليش. باي باي.